اما تشتا ولا مني تقع طلقتي عليا مني تشتا وحده راحت وحده هنا تاكل لي في راسي. شتا بغيتي؟ او بغيت نروح زعما لدارنا نرقب على اما كي عارفه انا عينت يا جيت نقول لك زعما لا تخليني نروح. يلا تروحي لداركم يا تجي جابوني ياك تروحي انت ويا ما جاتش. لا ما من الشيرات زعما بناتكم جايين قلت زعما يقضبوا عليا وانا يديني يوصلني بالخف. بناتي لا تحوسي عليهم بناتي انا بناتي يجوا نتوما هنا وترفدوا وتنقلوا وتسكتوا. نزوج رجالتكم يبقى باه نقعد انا نرفد ونحطو كاع انا راني كبير انا ما نطيقش. حنط لي حنطك نيتي هو قلاني مرة كبيرة ندير كبير فمن نبقى نطيب لرجالتكم ندير تاتا حنا راسي ونرقد. هيا لا ما قلت غير نروح مشي بالسيف الا ما بغيتيش راني قاعدة. ما كي تقولي لي والو. لا ما انا من عيطت لي امها وقالت يعني وجدت لها حقها تاع اللحم وحيد ديها يا قلت نروح نجيبها لك ونقعد يومين ولا نهار ونجي. قالت لي حقيا واه ما هو هيا صاي ندير تليفون جابونية ولا كاش حاجة ولا روحك حتى تجي جابونية. هيا صح هيا تجي نروح معليش ما فيها والو. دوك ندير تليفون جابونية ونشوفها قيسة شي ومن تجي جابونية تكذب عليك روحي انت قعدي غير يومين وروحي يا بنتي. هيا انت صح روحك ما ديريش رايك في رايها منيتي الا درتي رايك في رايها منيتي نخرجك من الخيمة. والكتاب اللي حفظته هي تحفظيه انت يا منيتي. هيا لا ما انا خاطيني لا ما نقرا لا كتاب لا والو ما انا ندير غير رايي ما كاع ما نقلقش روحك. يا نوضي ما تزيديش معايا راني رايحة ما هي راني نايضه دوك نروح نشوف صوالحي ما عيطي لها وانا راني غادي كي عيط لها هذيك الهامة نشوفها وين تجي. الو واه الو شوالا واه منيتي وين تجي يا منيتي هذا غير عيدو الخميس نجي انا وقلت لك تضرب لي في راسي نجي. اشتا قالت الخميسة والله لا غاية مليحة حنط لي حنطك والميلود على بالو. شحال فيه على بالو وقلام على بالو شحال فيه انا لحمي ما قبلتوش. واش عندي فيك انا تكملي ولا تقعدي يا ما انا دوك يجي نخبر نقولو بغيت تقعد حتى الخميس دوك يجي نقول له خبعك عيلة هيا الضيافة معنا يسمعوا فيا خبع. دوك يجي نقول له قالت كي كملت اللحم دوك يجي نقول له ياه عمر راهم تبعنا هيا غالي هنا. ولا لا غاية قطعت في وجهي مليحة هذه دوك يجي قبل الميلود. ايه.